أضخم جيوش التاريخ وأكثرهم قسوة ورعبا، بسترات عسكرية طويلة وقبعات من الصوف وبنادق ذات حراب طويلة. 5 ملايين جندي على متن 11,000 دبابة وأضعاف مضاعفة من الطائرات العسكرية. اشتهروا بارتكاب أفظع المجازر البشرية، جيش الدم الذي هزم هتلر وأرعب أوروبا لسنوات طويلة. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو مشروع بوتين السري لإعادة بناء الجيش الأحمر واحتلال أوكرانيا كما احتلت ألمانيا النازية. قيامة الجيش الأحمر. لا تزال أحلام الماضي تراود القيصر بوتين باسترداد القوة الضخمة التي كان عليها الجيش الأحمر، والذي كان ذا عصيته ولمع نجمه بين شعوب العالم، باعتباره قوة عسكرية ضخمة تمكنت من هزيمة أقوى الجيوش التي لا تقهر. ولعل الحرب الأوكرانية هي البوابة التي يسعى من خلالها بوتين لإعادة بناء جيش روسي أحمر جديد، يجمع بينه وبين نظيره التاريخي قاسم مشترك وحيد، هو اللون الأحمر، لون الدماء. وعلى ما يبدو فإن فلاديمير بوتين سيجبرنا على قراءة التاريخ مرتين، وحرب الشتاء التي يعد العدة لها ستكون مشابهة لحرب شتاء أواسط القرن العشرين التي خاضها الجيش الأحمر القديم، وقد نرى جيش بوتين الأحمر على سواحل أوروبا الغربية أو بعيدا عنها قليلا. ومن المرجح جدا أن تكون أولى عملياته الجديدة هي إعادة احتلال العاصمة الأوكرانية كييف وإذلال أوكرانيا وداعميها الدوليين، واستعادة هيبة الدب الروسية بعد أن تراجعت لأدنى مستوياتها عقب تقدم القوات الأوكرانية في الأقاليم الشرقية خلال الشهور الثلاثة الأخيرة. الجيش الأحمر الجديد هو عبارة عن جيش روسي مصغر بكامل صنوفه واختصاصاته: دبابات، مدرعات مشاة مظليين، دفاع جوي وقناصين، وحتى البحرية الروسية، وقوارب القرصنة وسفن الإنزال الساحلي. هم من الفنانين والمحترفين في استخدام الأسلحة وحسم المعارك الصعبة في حال فشل قوات الجيش الروسي وخسارتها لمواقع استراتيجية لصالح العدو. يحمل مشروع الجيش الأحمر الروسي جديد أهداف وأخلاق وتقاليد الجيش الأحمر السوفيتي ذاتها، ويختلفان عن بعضهما من حيث العدة والعتاد. ففي القرن ال21 لا وجود لبندقية موسين ولا قنابل البازوكا ولا خيول أو دواب، إنما أسلحة نوعية وفتاكة مدموجة بها أفضل وأخطر وأحدث التكنولوجيات العسكرية. يهدف المشروع إلى تشكيل جيش من نخبة القوات المسلحة الروسية، ليس النخبة فحسب، بل الجنود والجنرالات العاشقين للحرب والقتال بكل تفاصيلها وجزئياتها وأركانها. وينقسم الحديث هنا إلى شقين: الأول يتعلق بالجنود، حيث تقوم وحدات من أمن الفرق والألوية العسكرية باختيار شريحة من جنود الخدمة الإلزامية أو الطوعية على أن تتوفر بهم المواصفات البدنية المناسبة كالطول والوزن وقدرة التحمل، وتتم مراجعة سجلهم الطبي والسجل الجنائي، ودون أن يعلموا بأنهم مختارون للخدمة في الجيش الأحمر ينتقلون إلى المرحلة الثانية التي يتم فيها فرز هؤلاء ونقلهم إلى ثكنات عسكرية أشد قساوة تخضعهم لتدريبات على مختلف الأسلحة، حتى الأسلحة البيضاء وأسلحة المهام السرية والجواسيس. وخلال هذه المرحلة يتم إخضاع الجنود لندوات ومحاضرات تغرس في عقولهم حب القتال والموت لأجل روسيا القيصرية وروسيا العظمى، وتقنعهم بأن روسيا هي محور الكون، وأن جميع الدول الغربية والشرقية تحيك لها المؤامرات وتدبر المخططات لتدميرها، وأن عليهم أن يكونوا مخلصين لوطنهم كما كان أجدادهم عبر مئات السنين. في ختام هذه المرحلة يتم انتقاء الجنود الذين اجتازوا كل اختباراتهم وتدريباتهم بجدارة، ونقلهم إلى كتائب وألوية ضمن تشكيلات الجيش الروسي النظامي. وجهاز الاستخبارات المركزي KGB وحده من يملك لوائح هذه التشكيلات، وله صلاحيات الوصول إلى إدارتها وإدخالها الميدان تحت إشراف مباشر من قبل الزعيم الروسي فلاديمير بوتين ومستشاريه. الشق الثاني من اختيار النخبة
ينطبق على الضباط الذين توكل إليهم قيادة السرايا والكتائب والفرق بطريقة مماثلة تماما لاختيار المقاتلين. أما إدارة مجموعات الكتائب فتوكل إلى نخبة الجنرالات المتقاعدين أو ما يعرف بالمحاربين القدامى ممن خاضوا حروب جورجيا وأفغانستان والشيشان والقرم وغيرها. الجنرالات الذين لم يسجلوا أي فشل في المهام التي أوكلت لهم، وعادة ما تكون هذه الفئة من المتقاعدين على علاقات ممتازة بالاستخبارات الروسية. تسليح جيش الدم. أيضا ينقسم الحديث عن التسليح إلى شقين: التسليح العسكري والحرب الإلكترونية. وحتى لا نخوض كثيرا في تفاصيل الحديث عن التسليح، فإن الجيش الأحمر الجديد يتسلح بأحدث الأسلحة والمعدات العسكرية الروسية، وحتى التي لم تطرح بعد في تسليح الجيش الروسي النظامي، وهو أول من يمتلك الأسلحة السرية التي يتم تطويرها تحت إشراف وزارة الدفاع وجهاز الاستخبارات. قيادة غرف العمليات الخاصة بالجيش الأحمر لها صلاحيات واسعة باستخدام الأقمار الصناعية العسكرية والطائرات الشبحية والمسيرات والغواصات وأي شيء آخر يسهم في تحقيق النصر خلال عملياتهم، باستثناء الأسلحة النووية التي تتطلب تدخلا مباشرا من بوتين. تعتبر روسيا ثاني دولة في مصادر الهجمات السبرانية بعد صديقتها الودودة كوريا الشمالية، وتشير تحليلات تتبع عمليات القرصنة وحروب الإنترنت إلى أن روسيا تمتلك نحو 1,000,000 مهاجم، منهم 300,000 مجندون لصالح وزارة الدفاع الروسية بشكل نظامي، ويمكنهم تنفيذ هجمات متزامنة قادرة على اختراق أو تعطيل أو إغلاق أنظمة الاتصالات والأقمار الصناعية وقواعد بيانات المطارات ووزارات الدفاع ومفاعلات الطاقة وأنظمة المواصلات والملاحة. يمكنها حرفيا تدمير دولة ما بشكل كامل دون أن تطلق روسيا رصاصة واحدة. وفي حرب الشتاء المرتقبة سيكون هذا الجيش السبراني مرافقا للجيش الأحمر في كل عملياته، يتجسس ويخترق ويعطي معلومات مضللة ويقطع الإمداد عن العدو ويسهل عمليات الجيش الأحمر. من هم قادة جيش الدم؟ كما تحدثنا منذ لحظات، فإن قيادة الجيش الأحمر أوكلت لنخبة الجنرالات الذين خاضوا حروب روسيا آخر 3 عقود في أفغانستان وجورجيا والشيشان والقرم وسوريا وليبيا. ولا تقاس النخبة هنا بالنياشين والأوسمة العسكرية التي ينالها الجنرال، ولا تعني فقط الكفاءات العسكرية، وإنما هي مصطلح لتجميل مجرمي الحرب. فكلما كان سجل الضابط ملطخا بالدماء أكثر، وكلما أوغل في انتهاك حقوق الإنسان والأرض والهوية والتاريخ، كان نخبويا أكثر، ليس في روسيا فحسب، إنما في جميع جيوش العالم. إلا أن روسيا تكرم المتقاعدين منهم عبر إطلاق يدهم في ميليشيا فاغنر أو التشكيلات السرية، ومنها الجيش الأحمر الذي نتحدث عنه. قصة الجيش الأحمر السوفيتي. نتيجة لتردي الأوضاع الاقتصادية والظروف المعيشية، انطلقت عام 1917 احتجاجات عارمة في روسيا أدت إلى اندلاع الثورة البلشفية بقيادة فلاديمير لينين، وتوجت بإسقاط الإمبراطورية الروسية القيصرية وتفكك جيشها وجميع مؤسساتها. وفي أعقاب الثورة اندلعت حرب أهلية دامية في روسيا بين البلاشفة ومعارضهم من حراس الجيش الروسي القديم الملقبين بالحرس الأبيض، وأسفرت الحرب حينها عن سقوط نحو 12 مليون قتيل. ولم يكن ينضم إلى البلاشفة في ذلك الوقت سوى بعض المتطوعين من الحرس الأحمر وبعض وحدات النخبة، فقرروا الفوز على امتلاك آلة حرب قوية وذراع عسكرية لمحاربة جميع القوات المعادية لهم داخل البلاد وخارجها، وإرساء دعائم قوة حكمهم الجديد. وبموجب مرسوم أطلق يوم 28 من يناير كانون الثاني 1918، أعلن عن إنشاء نواة جيش العمال والفلاحين الأحمر، الذي أطلق عليه اختصارا اسم الجيش الأحمر، ويعتبر الأحمر هنا دلالة على لون الدماء. وفتح انطلاقا من ذلك التاريخ الباب لانضمام المتطوعين، ولاقى الأمر بالفعل استجابة على نطاق واسع، وكانت أول مشاركة عسكرية للجيش الأحمر في فبراير شباط عام 1918، حين انتصر على القوات الألمانية في الحرب العالمية الأولى، وأصبح ذلك التاريخ عيدا وطنيا للسوفيات.
وكانت تدرك القيادة جيدا في ذلك الوقت بالرغم من الانتصار الذي حققوه بأن عناصر الجيش الأحمر تفتقر إلى الخبرة العسكرية وتحتاج إلى تدريبات كثيرة للاستجابة للتحديات التي تواجهها. فتولى ليون تروتسكي مفوض قيادة الحرب في البلاد، وأحد أبرز قادة ثورة البلاشفة، والذي أصبح لاحقا مؤسس وملهم الجيش الأحمر مهمة الإشراف على التدريبات العسكرية التي أصبحت إجبارية بموجب قرار رسمي. كانت تلك التدريبات المشددة وفق ما أشار إليه مؤرخون ومختصون إحدى أهم العوامل التي أدت إلى نجاح الجيش الأحمر بعد ذلك، كما أن تروتسكي أفرج عن القادة القدماء لجيش الإمبراطورية الروسية المسجونين للاستفادة من خبرتهم العسكرية وسجن أهاليهم وأسرهم لضمان ولائهم. كما فرض تروتسكي انضباطا شديدا وسيطرة على الجيش، وعدم الضباط الذين أدينوا بالجبن أو الغدر، ورق الذين أظهروا المبادرة بالجيش. ولم يكتف تروتسكي بالتدريب والتوجيه، بل انضم أحيانا إلى الصفوف الأمامية لتشجيع القوات. وامتدت أعداد الجيش الأحمر الروسي وتطورت مهاراته في الحرب والقتال، وكان من اللافت آنذاك أن عناصره لا يرتدون زيا موحدا على عكس جيوش العالم. ومع انتهاء الحرب الأهلية الدامية انضمت المزيد من العناصر إلى الجيش الأحمر الذي أصبح عتاده يقدر بحوالي 6 ملايين جندي وقائد. واتجهت في الأثناء قيادات البلاد إلى إعطاء الأولوية والأهمية القصوى للصناعات العسكرية استعدادا للمعارك والحروب القادمة، واستوردوا عديدا من المعدات العسكرية والدفاعية. ويشير عديد من التقارير أنهم لجأوا أيضا إلى استخدام الجواسيس للتعرف على تقنيات الخصوم في مجال الأسلحة والمعدات العسكرية. وأصبح الجيش الأحمر آنذاك أكثر جيوش العالم عتادا وتسليحا، وذاع صيته على مستوى دولي. معارك الشتاء ونهاية الجيش الأحمر. وفي عام 1939 وبعد أشهر قليلة من اندلاع الحرب العالمية الثانية، شن الجيش الأحمر هجوما مسلحا على فنلندا عرف بحرب الشتاء، واستمر 10 أيام متواصلة، لكنه مني فيها بالخسارة الساحقة بالرغم من الأسلحة التقليدية التي كانت بحوزة الفنلنديين، ما شجع الألمان على غزو الاتحاد السوفيتي. وبالتعاون مع فنلندا ورومانيا وإيطاليا نفذ النازيون بجيش يقدر عدده ب4 ملايين جندي وحوالي 3000 دبابة عملية بارباروسا لغزو الاتحاد السوفيتي عام 1941. وكما أسلفنا يقدر عدد الجيش الأحمر حينها نحو 5 ملايين جندي على متن 11,000 دبابة عسكرية وأضعاف مضاعفة من الطائرات العسكرية التي كان يمتلكها جيش المحور. وانتهت المعركة بهزيمة النازيين بعد معركة موسكو عام 1942، ونجح الجيش الأحمر في إفشال مخطط الألمان لغزو السوفيات. وكانت معركة ستالينغراد هي المحطة التالية التي حقق فيها الجيش الأحمر أيضا انتصارا كبيرا. وتشير بعض المصادر التاريخية إلى أن شهرة وقسوة الجيش الأحمر بلغت عدة دول وأقاليم وبثت الرعب في الكثيرين. وبعض الروايات تقول إن أكبر عملية انتحار جماعي حصلت في ألمانيا الشرقية خلال الأسبوع الأول من دخول الجيش الأحمر إليها، وإن مليوني شخص على أقل تقدير انتحروا داخل الملاجئ والأقبية أو حوصروا في الغابات خشية أن يأسرهم السوفيات وينكلوا بهم وألقوا بأنفسهم في الأنهار. ولأن التاريخ يكتبه المنتصرون، والقضاء بعد الحرب يكون أداة لتمييع جرائم سلطة الأمر الواقع، فإنه لا ينصف من كان في صف المهزوم ولو كان مظلوما. لذا فإن تلك الروايات كما تقبل التأكيد والنقل فإنها تقبل النفي والعزل. وفي النهاية لم يدم الحال طويلا للجيش الأحمر، ففي نهاية عام 1945 بدأ تسريح عناصر جيش الدم ليصبح حوالي 3 ملايين جندي بعد أن كان يفوق 11 مليون جندي، وتحول اسمه إلى الجيش السوفيتي ثم تفكك في النهاية مع انهيار الاتحاد السوفيتي. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، برأيك هل ينجح جيش بوتين الأحمر باحتلال أوكرانيا؟ وهل يدب الرعب في قلوب الأوكرانيين خشية أن يلقوا ذات المصير الذي لقوه الألمان؟